و normalement هاد البلايص يا اخواني راه كيكونوا عامرين بالثلج. Bueno, Jawad, ¿qué te ha parecido este sitio? Este sitio es impresionante. بحال هاد الديور هادو راه قدامين بزاف الاخوان، والله العظيم. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. والبرد، ولكن البرد في شكال هذا البرد. صباح الخير la famille من جديد. ملي كترد من النعاس وكتلقى هاد الخير ديال ربي راه ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم الاخوان، راني فقت بكري على الدراري راهم مازال ناعسين، راه كنشم ريحه العواد الاخوان، راه وكيخصني ضروري نهود باش نضرب شي قهوة، حيت من بلي بالقهوة الاخوان خصني نضرب شي قهوة ضروري باش نولي actif الاخوان. و normalement هاد البلايص يا اخواني راه كيكونوا عامرين بالثلج، هاد الجبال هادو راه كيكونوا عامرين بالثلج، ولكن غير دابا راه مازال ما ضربش الثلج بزاف. المهم كيما كتشوفوا راه هي راه كيديروا التزلج، راه كيطلعوا كما كيطلعوا حتى للفوق كيهودوا. هذاك الثلج الاخوان اللي كيديروا عليه التزلج اغلبية كيكون مصنوع، ماشي مصنوع يعني كيزيدوا، فهمتي، ما كي يعني كيلقاو ينقص كيزيدوا له. بحال دابا راه كيزيدوا له، بحال تماك الماكينات راه بحال هاد الديور هادو راه قدامين بزاف الاخوان، والله العظيم. دابا هذا تبنات غير بالحجر والحجر الاخوان والتراب، ها والتراب. راه كاين البرد الاخوان ما شاء الله، ولكن سبحان الله انا فيا البرد غير في اليدين الاخوان سبحان الله العظيم. البارح راه شربت من واحد العين اللي هي راه باردين ديالو بصح. نمشي ندير تحدي مع راسي دابا، نمشي نغسل بهم وجهي ونشربهم الاخوان. راه كي الثلج دابا مع الصباح وكذا راه كي الثلج الاخوان. غادي ندير التحدي هذا، راه ما كيخلعنيش، مالو غيخلعنا. بسم الله. وابا. قسما بالله ما كنحس بيدي يا صاحبي. اش شوف وجهي كي ولا الاخوان. ولكن شوف شتي الماء البارد مع الصباح الاخوان، شوف راك اولا راه كيشد البشرة، ثانيا راه كيفيق ديال البصر. هنايا في اندورا الاخوان راه اغلبية ديال ال décoration كيكون طبيعي، يعني جبلي، فهمتي، غير بالخشب، هادو غير بالخشب. والديور راه كيحاولوا كيديروهم غير بالحجر كما كتشوفوا الاخوان. شوفوا الباب، شوف راه قديمة ديال بصح. وهاد الاخوان هاد الخشب هذا راه ما كيرشاش، هذا راه نولي للدار غنفيق الدراري. Bueno, Jawad, ¿qué te ha parecido este sitio? Este sitio es impresionante, es un sitio de mucha naturaleza, nieve para desconectar, descansar, muchas casas rurales, muy bonito la verdad. Un poquito de frío, pero bueno. Bueno, es normal. A eso hemos venido, ¿no? Claro. كما قال لكم خويا جواد، قال لكم البلاصة راه واعرة بزاف، يعني باش تريح الدماغ ديالك، تحيد ستريس، بزاف ديال الحوايج الاخوان. ¿Y tú, Ada? ¿Qué te ha parecido, hermano? Bueno, pues como ha dicho nuestro compañero Jawad, un sitio espectacular, con frío, pero obviamente va con él. La nieve, la naturaleza, el aire que se respira también es impresionante. Perdona, perdona. ¿Sois de aquí? Sí. Ah, es que estábamos buscando el puente de Canillo El puente Habéis equivocado de valle. No, tiene que subir para arriba. Sí. Tienes Pero que coger esta carretera y darle, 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 darle. ¿Pero qué está antes que el mirador? No, Mirador está antes aquí. ¿Pero antes o después? O sea, Puente está mucho después. Entonces, el mirador está antes. Hay unos tótems de madera, Que hay un mirador Y ahí- transparente. ahí hay un mirador. Pero el puente está muchísimo más para arriba, pasado Canillo. ¿Vale? Vale. Os habéis equivocado de Ostras, vale. Valle, es el otro valle. Vale. Muchas gracias. Sí. Estáis hechas unas campeonas, ¿eh? Madre mía, qué mérito. El frío es momentáneo.